على خلفية الأحداث المأساوية التي شهدها شمال كان من اضطرابات أمنية، فقد تورطت بعض الشخصيات مع المعارضة المسلحة، حيث تم إشراء بعض الآليات والسيارات على أيدي الهاربين من فصائل المعارضة المسلحة. وبعد التحريات التي قامت بها الأجهزة الأمنية لمعرفة الملابسات الخاصة بشراء السيارة على أيدي فلول المعارضة، ومن بينهم رئيس مقاطعة شنوكرا السيد يوسف شكوتجاني، قام بشراء سيارة من ماركة تويوتا محملة ببعض العتاد الحربي، الأمر الذي أدى إلى تورطه مع المعارضة المسلحة واتهامه بمخالفة القانون ومساءلته بشأن الحادث. وحول هذا الصدد فقد ناشد حاكم ولاية بحر الغزال الجنرال رمضان إردبو كافة الشيوخ التقليديين على اليقظة والحذر من مغبة الوقوع في المحظور، وطلب من السلطات الأمنية والتقليدية على التعاون معه لأجل حماية المواطنين وممتلكاتهم، لأن السلطات الأمنية حريصة على حفظ الأمن وحماية التراب الوطني، وعليه يلزم بالضرورة الكشف على المخالفين وتقديمهم إلى العدالة.